شركة اوبو حست بفشلها في الاوبو الاي 5 برو. نزلت على طول الاوبو الاي 6 برو. ليه؟ عشان التاني الاي 5 برو كان بيشحن معاك شحن مش قد كده 45 واط. منزلين معاك الاي 6 برو بيشحن معاك 80 واط. التاني كان شاشه تعبانه جدا، اي بي اس اللي هي الشاشه العاديه الموجوده في الاوبو الاي 5 اي بي اس 90 هرتز. نزلوا لك الاي 6 برو شاشه اموليد 120 هرتز، ونزلوا لك كمان بطاريه عملاقه 7000 امبير وشحن سريع 80 واط. موبايل بسم الله ما شاء الله، في فرق جامد في التعديل. كمان المعالج هناك النسخه اللي هي الضعيفه سناب دراجون 6 اس جان 1 اللي هي برضو موجوده في الاي 5 هي اللي في الاي 5 برو. نزلوا لك الاي 6 برو معالج قوي جدا ميديا تك هيليو جي 100. كمان تصميم مختلف، تصميم رائع، فاهم؟ يليق التسعير بفئه متوسطه. موبايل الله اكبر عليه، تصميم جامد تمام. بس عايز اقول لك في نهايه الفيديو الشركه حست بفشلها وعدلت. اما الموبايل ده انا عايز اعرف مشكلتك معاه ليه؟ لسه ليه مش بتشتريه؟ سايبه هو جديد ب 13000 ونص والاي 5 برو جديد ب 12000. ليه سايب ده وماسك في الاي 5 برو؟ ايه مشكلتك مع ده؟ ممكن تقول لي او تكتب لي في كومنت بعد اذنك. واهم حاجه تصلي على النبي.